السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. في هذه الحصه ان شاء الله غادي نقدم لكم الدرس لا غرافيتاسيون يونيفرسيل لا لوا دو نيوتن. كنتمنى منكم ديروا لي واحد اللايك وتشاركوا في القناه وتكملوا الفيديو حتى النهايه. اذا لا لوا دو نيوتن او لا لوا ايزاك نيوتن، اسحاق نيوتن. اذا اسحاق نيوتن افترض ان الاجسام اللي تيكونوا عندهم كتل تيطبق الواحد على الاخر قوه تجاذب عن بعد. إذا افترضنا سوا دو كور، يعني جوج الأجسام، دو كور بونكتويل A et B de masse MA et MP. دونك عندنا جوج الأجسام دو كور بونكتويل، يعني جوج الأجسام نقطية، يعني جسم صغير كنعتبروه نقطي A و B او بي كتفصل بيناتهم واحد المسافه دي. هذا الجسم ا عنده كتله ام ا وهذا الجسم بي عنده كتله ام بي. دونك هذا الجسم ا سي لو كور ا exerce une force de gravitation universelle ولا une force d'attraction universelle sur le corps B. يعني الجسم ا كيطبق واحد ديال القوه ديال التجاذب الكوني على الجسم بي، والجسم بي كذلك في نفس الوقت كيطبق قوة تجاذب كوني على الجسم A. إذا هاد لا فورس كنرمزو لها بالرمز F A سلاش B. شنو هي F A سلاش B؟ هي لا فورس exercée، donc c'est une force d'attraction، donc c'est une force d'attraction universelle. Donc, exercer, donc, une force d'attraction universelle exercée par le corps A sur B. يعني الجسم A هو اللي كيطبق قوة ديال التجاذب كوني على الجسم B. بالنسبة ل FB على A، donc c'est une force d'attraction universelle exercée par B sur A. Donc هادو هما لي فورس. دونك هادو سو سون دي فيكتور، اذا خصنا نمثلوهم. اذا غنمثلو اف ا على بي، لاحظوا معايا هاد الجسم كيطبق قوه على بي، اذا البي كيبغي يجي عنده، اذا ملي تيبغي يجي عنده فلا فورس كتكون من هاد النقطه نحو ا. دونك اف ا على بي. اذا لاحظوا معايا كيفاش رسمتها انا. دونك الجسم ا كيبغي يطبق قوه على بي، اذا القوه كتجي من بي نحو ا. بالنسبه للبي، الا كان بي كيطبق قوه على ا فا كتبغي تجي عنده، اذا لا فورس كتكون في هذا الاتجاه اف دو بي على ا. اذا هادو هما لي فورس حنا رسمناهم. وباسكو لا فورس ا دي كاركتيرستيك، يعني ان القوه عندها مميزات، فكاين كاين المميزات بالنسبه لاف ا على بي وبالنسبه لاف بي على ا. Donc les caractéristiques كاين le point d'application، يعني نقطة التأثير. دونك هنا droite d'action يعني خط التأثير، le sens و l'intensité يعني المنحى والشدة. دونك لاحظوا معايا le point d'application اللي هو نقطة التأثير هو النقطة اللي كتبدي منها القوة، يعني كتبدي القوة اف ا على بي. اذا ملي كتبدي القوه كتبدي من بي، هذا لو بوين بي. بالنسبه لدغوات داكسيون هو خط التأثير، اذا هذا الخط اللي كدوز منو لا فورس، اذا فين هو الخط؟ هو ا بي. دونك دغوات ا بي يعني الخط ا بي. بالنسبه لو سونس المنحى، القوه من كتتجه من بي نحو ا، دو بي فيغ ا. بالنسبه للانتونسيتي، اذا تبعوا معايا كيفاش تتكتب، كنكتبوا اف ا على بي كتساوي كونستانت جي، سي اون كونستانت دو غرافيتاسيون يونيفرسيل، يعني ثابته التجاذب الكوني، قيمه معلومه، فوا لا ماس دو ا يعني الكتله ديال ا، فوا لا ماس دو بي على لا ديستانس مربع. كتله الجسم ا فوا كتله الجسم بي على المسافه الفاصله
بين مركزيهما موان بي. دونك هذه هي لا ديستانس او كاري. بالنسبه لي كاركتيرستيك ديال اف بي على ا، دونك لو بوين دابليكاسيون نمشيو نشوفوه، ما غاديش نعاودو نكتبو كلشي بيان سور. اف بي على ا ها هي لو بوين ديالها دابليكاسيون هو ا. بالنسبه لا دغوات داكسيون خط تاثير هو ا بي، دونك لا دغوات ا بي. بالنسبه لو سونس مانتونون، دونك لا فورس بي سور ا كتمشي من ا نحو بي، اذا دو بي دو ا vers بي. هاكا تشوفوا. بالنسبه للانتونسيتي كتكتب على هذا الشكل، انا كتبها في هذا الجي باش تبان لكم. دونك لانتونسيتي دو اف بي سور ا تساوي جي، سي اون كونستانت ثابته، فوا لا ماس دو بي فوا لا ماس دو ا سور لا ديستانس او كاري. دونك هادو هما لي كاركتيرستيك ديال اف ا على بي و اف بي على ا. دونك تهلاو في راسكم والسلام عليكم.